Bonjour à toutes et à tous, bon samedi, comme vous le savez aujourd'hui, samedi c'est un jour de repos, c'est le premier jour du week-end. Malheureusement, chez nous en Algérie, c'est la fin du week-end. Alors, comme vous voyez, on n'est pas comme le monde entier. Chez nous, à côté de la Tunisie, aujourd'hui, c'est le premier jour du week-end, hein, samedi. Les Marocains, nos frères marocains aussi, que je salue, il y a le week-end universel, hein, que ce soit en Tunisie ou au Maroc. Alors, chez nous, لا يجوز علاه قال لك الجمعة أخويا الجمعة حنايا فهمت الصلاة الوغ سيدي بقاو صليو كيما قال لكم كيما اسمه مسكين هذا سلال الله يطلق سراحه. على كل حال احنا على بالنا باللي سلال وجماعه كامل اللي في الحبس تاع ريغلومون دو كونت على بالنا باللي ما كان والو ريغلومون دو كونت نتاع اشخاص. احنا ان شاء الله نطلبوا رب العالمين يطلق سراحه كما قلنا لكم باش من رابيدمون برك هاد الناس هذوك سواء سي توفيق الجنرال ولا الناس اللي راهم في الحبس هذو اللي حكمتوا عليه كان شي حاجه نعتوها قال ولدي او بريكي رجعنا للبريكي نتاعنا وطلبوا استراحوا. اللي ما حكمتوا عليه والو من فضلكم لازمكم تردوه نون سيلمون تطلقوه من الحبس مي ترجعوا له الاعتبار نتاعو وترجعوا له المنصب نتاعو. خلينا من ريغلومون دو كونت هذو مع الناس كل على بالهم فهمت. ما كان حتى كما قال واحد الناس كل طفل صغير على باله باللي كانت الكلون تاع القايدر صالح الله يرحمه والكلون تاع السعيد منا. دونك هذه كل سي ريغلومون دو كونت. Allez, pour que je n'oublie pas, hier je vous ai promis de parler sur l'année 92 hein, et le coup d'État, hein, le fameux coup d'État de 92. Alors certains disent que voilà les pauvres, hein, les pauvres militants du fils du Front Islamique du Salut, Abdel Hajj et compagnie, ont gagné les élections et les méchants militaires, les méchants forces de sécurité hein, sont venus leur enlever comment dirais-je, ce qu'ils ont gagné, hein, donc ils voulaient prendre le pouvoir. Malheureusement, les méchants forces de sécurité n'ont pas voulu les laisser gouverner. Alors, moi, je vous dis aujourd'hui avec des preuves que tout ça, c'est faux. C'est faux, c'est archi faux. Comment il s'appelle, effectivement, le coup d'État a eu lieu, hein, ce sont les islamistes qui ont tenté de faire le coup d'État, et Dieu merci, grâce aux forces de sécurité qui sont les garants de la Constitution, hein, ils ont, comme on dit, fait face, et ils ont mis fin à ce coup d'État qui voulait renverser la République démocratique pour mettre en place une République islamique. Une République, si vous voulez, théocratique. Alors, je traduis pour les gens qui ne comprennent pas le français, ils sont nombreux, surtout en ce temps-là. حبيت نقول لكم يا مش نرجع على قبل ساعة نتكلم على قلت لكم على اليوم السبت. اليوم السبت نورمالمون ويكاند يونيفرسال ويكاند يونيفرسال اليوم ديبي اليوم نبداو ويكاند يونيفرسال السبت والحد غدوه ما كاينش خدمه وروح لا
حنا في تونس اليوم ويكاند يونيفرسال، في مروك ويكاند يونيفرسال، هذا غير جيراننا برك، والعالم كلنا العالم كل فيهم زوج ولا دول ولا من بينهم الجزائر. لا، قال لك لا يجوز نتبعوا حنايا الغرب، نتبعوا منا حنا وحدنا، حنا نديروا الجمعه هي باسكو الناس تروح تصلي وما نعرف واش، اون ديري كو الناس من اللي يثوروا الصباح الجمعه يصليو حتى الواش حتى يضرب الليل. مي اريتي سي بو بلي، الجمعه ميم با اون اور دو طون. في السبعينات وفي الثمانينات كانت الجمعه الناس تخدم نورمال، الجمعه من 12 لساعتين الناس تروح تصلي وتتغدى وترجع للخدمه نتاعها. اون بو شونجي دور ونرجعوا للويكاند يونيفرسال كيما الناس، وعلى بالهم بلي رانا نريحوا دي مليون دينار، باسكو على بالكم بلي الحد حنا نخدموا بصح الناس لي زوروبيان ولي باطو اللي يجيونا من الخارج ما يخدموش، يبقاو في البوخ، ما ينزلوش حتى الاثنين. دونك اون جورني دو بيردو فيها دي مليون دينار، وهكذاك ما يحبوش يرجعوا. صدير الناس ما تحبش تستعرض بالغلطات، درنا غلطات ما يحبوش يستعرضوا بهم ويرجعوا لهم، ما يحبوش. كيما الغلطه نتاع التخريب، كنا غلطه نتاع التخريب، قعدوا وراحوا يخربوا، قال لك حاجه التعريب، وهو راه غير باش ينحيوا الناس اللي كانوا حاكمين في المناصب عليا، كانوا قادرين على رواحهم باش ينحيوهم، واش داروا لهم؟ لاحوا لهم التخريب، ما حبوش يرجعوا. الوغ دوكا مازالوا حشمانين باش يرجعوا، الوغ كو نورمالمون نرجعوا للفرونسي ايميدياتمون تو سويت، باسكو النيفو تاع الانتيليكتويال تاع البلاد وتاع الناس اللي قراو تاعنا راح خلاص، ما حبوش يرجعوا. الوغ يا مس تكلمت وقلت لكم نهضروا على التسعينات وعلى 92 وعلى الانقلاب اللي يتكلموا عليه الناس، يقول لك باللي مساكن هذو لي جون تاع الجبهه الاسلاميه للانقاذ مساكن ربحوا، الشعب اعطاهم الاغلبيه، ودخل لارمي العسكر اللي ماهمش ملاح، وجاو نحاولهم الاخر وما خلاوهمش، وراحوا ضد الشعب، باسكو الشعب قال لهم هاكم لكم انتم اللي تسيرونا، واللي فورس سيكوريتي يعني قوات الامن جات نحت لهم هذا الشيء. هذا راهو غير صحيح، وانا نعطيكم اليوم دليل. شوفوا ناس صح كان فيها انقلاب، بصح الانقلاب ما داروش العسكر، الانقلاب داروه الجماعه نتاع الفيس، الجماعه الاسلاميين هما اللي كانوا رايحين يديروا الانقلاب، وكثر خير التدخل نتاع الفورس السيكوريتي العسكر اللي هما اللي يحميو لا كونستيتيسيون، هما اللي دخلوا ومنعوا هذا الكوديتا باش يكون. واش هو الكوديتا؟ الكوديتا هو الناس جماعه علي بالحاج دوك تسمعوه، وجماعه هذو جبهه الانقاذ، هي جبهه الوخيده، ماشي جبهه الانقاذ، جبهه الوخيده، باسم الدين جاو كل ضربوا فيها الحي والقناطر، وجاو باسم الدين داروا حزب، وهو ممنوع نورمالمون، ما عندهمش حق. كاينه مساعده من طرف الناس اللي في البوفوار بالعاني، خلاوهم دخلوهم كيف اسمه السياسه، هو ما عندهمش حق. الوقت هذاك 92 كسوا لا فلان ولا لا فافاس ولا الناس اللي شاركوا مع الفيس، نورمالمون ما يكون فيها لا هك لا هك، نورمالمون خلاو الفيس يربح. واش يديروا؟ انا في بلاصه لا فافاس وفي بلاصه لا فلان، هما اللي جاو الثانيين والثالثه والدوزيام والتروازيام، هو ربح، انا ما نهضر ما والو، نهز الملف نتاع الفيس ونديه للعداله، قال حبسوا هالسيد هذا ربح باش بالغش، صدير ربح الى ترافيكي، كيما نقولوا حنا باغ الجزائر تلعب جوار سسبوندو وتلعبوا كونتر نيجيريا باغ كونتر النيجر، اي بان هما ربحوا 5-0، الجزائر ربحت 5-0 ولا 10-0 ولا 20-0، يهزوا نيجيريا ولا اللي لعبنا معاهم يهزوا لي ريزيرف ويروحوا به لاكاف ولا لا فيفا، تشوف باللي الجوار هذاك كان سيسبوندي وحنا لعبناه، اي بان نخسروا الماتش سير طابي بان. حتى الفيس نورمالمون الوقت هذاك ولا فافاس يخليهم هما يربحوا، نعطيهم الصحه، يروحوا في التيران، فوطاو عليهم الشعب، وهما يروحوا المحكمه ويقولوا لرئيس المحكمه سيد الرئيس حنا نطعنوا في هذا الفوز نتاع الجبهه الاسلاميه للانقاذ، على واش؟ باسكو ما عندهمش حق يشاركوا،
باش يقنعوا العداله يجب ادوا لهم الارتيكل 42 من الدستور اللي يقول يمنع منعا باتا على اي واحد باش يدير حزب تحت غطاء ديني ولا جهوي ولا عرقي ولا لغوي. L'article 42 est clair. Le Front islamique du salut doit perdre les élections en 92 consécutivement à la Constitution qui stipule, je cite, l'article 42 de la Constitution dit que aucune personne n'est autorisée à édifier un parti politique sous la couverture de la langue, du régionalisme ou de la religion. L'article 42 est clair. Vous pouvez aller sur Google et vous mettez Constitution algérienne et vous allez sur article 42, il est clair et net et précis. الناس اللي ما فهموش يروحوا لجوجل ويديروا كونستيتيوشن الجزائريين الدستور الجزائري ويروحوا للماده 42 اللي تمنع منعا باتا باش نديروا حزب جهوي ولا حزب عرقي ولا حزب ديني تحت غطاء الدين. هذا واضح نورمالمون يخسروا. هذه الاولى. ثانية الناس اللي في البوفوار خلاو جماعه الفيس مشاو خلاوهم اعطاوهم لاغريمون. هو ممنوع ما عندهمش حق يديروا لاغريمون لان القانون راك اليوم بعد اليوم هذا جماعه ماكري هذا جماعه حمص جماعه حماس وجماعه النهضه وجماعه منا راهو نورمالمون ما عندهمش حق يشاركوا في السياسه. علاش؟ باسكو القانون تاع الجمهوريه واضح ما نجموش. انا بيزومبل ايماجينو انا نيشاوي انايا يقول لي نحب ندير حزب نتاع نروح ندير حزب دركا قول لي باش نروح ندير حزب نروح نسميه حزب الشاويه. اسكو يصلح هذا؟ ما يصلحش. واحد قبايلي يروح يدير حزب القبايل ما يصلحش. الاخر يدير حزب بني بزاط الاخر يدير حزب مع العرب راح تخش بعضها. نو الحزب يدير بالسياسه. بصح هذا الاسلام نتاع الناس كل ماهوش غير نتاع جماعه الفيس. هذا الاسلام نتاع الجزائريين كل كيما اسمه المسيحيه نتاع الجزائريين كل اللي يحب يخش لها. هاني انا مسلم وكنت بيكزومبل مانيش متبع حتى حزب في الوقت هذاك تاع الفيس. انا ما يسمعوش رايي انا مانيش جزائري على كل حال. انا شويه الجزائريين لاش ما عنديش مانيش مع الفيس بس هذا مسلم مانيش مع الفيس. قادر نخير لرسيتي قادر نخير لفافاس مي دو كان دروا انا جيني شي علي بالحاج ولا علي جدهم ولا عباس المدني ربي يرحمه يدخلوا المساجد ويبداو يتكلموا وحنا ونديروا لا هذه كل نعرفوها ونخليوها. بوركوا باسكو الدوله نورمالمون الدوله تمنع هاد الناس هادو ثم بعد سور باس ما عندكمش حق تحبسوا. الو خلاوهم مشاو ولو كان جاو شويه برك يعني نيتهم صافيه هذو جماعه الجبهه الاسلاميه للانقاذ. Si les gens du fils étaient vraiment ils étaient honnêtes ils auraient pu gouverner. كانوا رايحين يروحوا يحكموا ما بقاش كانوا رايحين يديروا الغوفرنمون تاعهم كما قال واحد يديروا يعينوا رئيس حكومه من عندهم باسكو هما الاغلبيه ويروحوا يسيروا الدوله. لا الناس قبل ما يحكموا ولاو يهدوا في الدوله ولاو يهودوا في الشعب ولاو يضربوا في الناس ولاو يقفلوا في السينمات ولاو يقفلوا في التياتر ولاو يضربوا في النساء المراه اللي ماشي بحجبه يطيشوا عليها لاصيد على وجهها ولاو يقولوا للناس كل لازم ديروا اللحيه ولاو كما قال واحد قال راحوا الحفافات كل قالوا لهم اقفلوا ولا سي علي بالحاج يلبس لاتوني ميليتير وقال لهم خلاص هذه هي اول واخر انتخابات كما يقول لهم. ولاو جماعه الفيس يعيطوا في كل بلاصه في الجزائر يعيطوا في قسنطينه في عنابه في الولايات كامله لا ميثاق لا دستور قال الله قال الرسول. سيتادير الناس جاو باسم الدستور ولاو طف انقلبوا عليه وهذا هو لو كوديتا باش نتفاهموا مليح. ولاو جاو باسم الدستور ولاو ما يستعرفوش بالدستور.
ها شوفوا جاو بالدستور اللي نورمالمون ما يخليهمش يدخلوا، خلاص ضربوا النحو وخلاوهم عطاوهم لاغريمون، وكي دخلوا ولاو يعيطوا لا ميثاق لا دستور، قال الله قال الرسول. هذه واضحه، ما كان لا نزيد نوضحوا للناس. اسمعوا معايا سي علي بالحاج الوقت هذاك، واللي خلاوه الناس يعني كون جا في بلاد اخرى ثم بعد يحبسوه، ثم بعد ما فيهاش يخليوها غدوه ولا غير غدوه ولا منا. اسمعوا معايا علي بالحاج واش راهو يهضر واش راهو يقول. اسمعوا معايا دقيقه برك، دوك سمعوا لوحدكم سي علي بالحاج الوقت هذا كيفاش يهدد في الدوله، يهدد في الدوله. اسمحوا لي فوالا. ولا خالد نصار ولا اي واحد اخر يقول لي انت ما ديرش السلاح، تضربني نتايا وانت المعتدي ودير قانون مدابلك ومن بعد تقول لي نتايا راكم سلاح اوردر. انا اوردر بصح مانيش اوردر القران الكريم، نتوما اوردر القران الكريم واوردر السنه تاع النبي صلى الله عليه وسلم. انا جو سوي اوردر. تخافوا بينا حتى ولاو مسلمين ما كاش سلاح، ما نديروش السلاح. ندير السلاح بركم انا كي عاد يقولوا هكذا، ندير السلاح وندير الكراش. خوفوا فينا. ربي قال لنا في القرآن الكريم ودوا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ربي قال لنا في القرآن الكريم خذوا حذركم وأسلحتكم. أنا ما نخليش كلام الله وتبع كلام البشر. كيما سمعتوا الناس الحمد لله الحمد لله السيد مازال حي، تنجموا تروحوا تسقسيوه علي بالحاج اذا هو اللي قال الكلام هذا ولا حنا اللي درنا له لا فيديو هذه ولا مونتاج. الناس عندهم الاف لي فيديو اليوم كلهم مسجلين، هما بعد يسجلوهم تاع الفيس بعد يسجلوهم. سي علي بالحاج اللي اليوم جمعتوا نتاع الفيس اليوم هذا الحمد لله بلاك تكونوا نورمالمون بالكلمه هذه اللي قالها علي بالحاج في هذا التجمع هذا، كان ثم الدوله كيف الناس اللي في الدوله ياخذوا الاحتياط نتاعهم، الاحتياطات نتاعهم ويسرا اريتي سور لو شون. السيد هذا قال لهم اللي ما يعرفوش العربيه dans ce discours du vice-président du Front islamique Ali Belhaj, il a dit on va prendre les armes. Et le bon Dieu nous a dit de prendre les armes pour combattre nos ennemis. Alors, je connais les ennemis. Qui sont les ennemis? Eh bien, ce sont les gens qui ne sont pas du fils. Donc, ce monsieur-là veut faire une guerre civile. Il veut s'attaquer à l'État. Il veut renverser la République pour mettre en place sa République à lui-même et à la République des islamistes. Voilà. On va écouter encore. Ils sont des dizaines et des dizaines d'enregistrements. Ils sont là. Vous pouvez aller sur Google et vous allez les voir. On va écouter encore, c'est M. Ali Belhaj qui dit que je suis démocrate. احنا في الاسلام على كل حال باش نكونوا واضحين، في الاسلام احنا ما عندناش الحاكم ينتخبوا عليه كل 4 سنين. في الاسلام ما عندناش هذا. في الاسلام عندنا حكم، عندنا كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، والمجتمع ينتخبوا الإنسان الصالح اللي يطبق الكتاب والسنة. وإذا كان حرف بعد يومين يقاوموه، شو يخليه 4 سنين ولا 5 سنين. وإذا كان 4 سنين مرة وهو ما زال يطبق في الكتاب والسنة ويطبق في الشرع، ما نديروش انتخاب، نخليوه ما دام راه يطبق في الشرع، ما دام راه يخالف الشريعة وما يخالف الكتاب والسنة، علاه نحيوه. وما دام يخالف الكتاب والسنة علاه نخليوه 4 سنين، نحيوه في العام الأول، نحيوه في الأسبوع الأول، نحيوه في الشهر الأولاني. هذا هو الحكم الشرعي. بس كونوا واضحين يا إخوان، احنا ماناش ديمقراطيين. أنا كفرت بالديمقراطية هذه. نعم. Voilà, alhamdoulilah. Voilà, comme vous avez entendu, le vice-président du Front islamique du salut, maintenant il est le président, il a dit que moi, je ne suis pas démocrate, et les démocrates, si vous voulez, comme il dit, ce sont des impies. Donc voilà, il a dit, bon, أنا نكفر بالديمقراطية هذه. Voilà, كيفاش حبيت واحد اللي يجي يقول لك أنا ديمقراطي وفزنا وندير الديمقراطية، واليوم يقول لك أنا نكفر بالديمقراطية.
وهذا هو الحمد لله راني وصلت لكم باش الناس تفهم بالصوت والصوره باللي في 92 راه ماهيش الدوله، ماهمش العسكر ولا ماهمش الارمي هو اللي داروا الانقلاب، بصح راهم جماعه الاسلاميين هما اللي داروا الانقلاب. والحمد لله كانت رجال فرد وصاروا الناس رجال وحبسوا النهزله هذه كما قال واحد، وما خلاوش الجزائر تولي افغانستان، وما خلاوش الجزائر تدخل بعضها، وما خلاوش الجزائر تولي كي ايران كما يحبها سي علي بالحاج كما قال لك علاه نحيوه سي نورمال يكون داو هما خلاص ما بقاش كما قال لك علاه نحيوه سي يعني احنا نطبقوا في الشريعه، نخليو الشريعه نخليو الناس هذو يحكموا ديما ويديروا كيما ايران كل شويه كل 10 سنين ولا 12 يبدلوا الحاكم كما يقولوا هما، بدل الجوفرنمون بركا مي الباقي الفوق عباسي المدني وعلي بالحاج وجماعتهم وعلي جدهم وجماعه الذباحين كاملين يبقاو هما ديما اللي يتحكموا فينا باش باسم القران وباسم السنه. اون ديري ربي سبحانه عز وجل قال لهم هاكم يا جماعه انتم القران وهاكم السنه. والحمد لله je suis arrivé à vous démontrer A plus B que effectivement il y avait un coup d'État en 92, mais ce sont les islamistes qui ont été à l'origine de ce coup d'État, avorté par les vaillants forces de sécurité qui n'ont pas laissé l'Algérie se reconvertir en un Afghanistan bis. Je reviendrai tout à l'heure pour d'autres إذا كان حوايج أخرين نجيو من بعد إن شاء الله نقول لكم قيم ديال هنا et à tout à l'heure.